My name is Martin Prince. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. النهارده هعرض عليكم استراتيجيه قويه جدا، طبعا مجربه بالنسبه للمتداول المبتدئ. بتريحه جدا لانها بتقول له ادخل امتى واقف امتى، باشارات كتيره باينه وواضحه، وحتى لدرجه انها بتكتب لك هنا في الجنب زي ما احنا شايفين كده كاتبين لك سيل. اما بيكون الوضع مش باين سيل والله باي، بيكتب لك ويت، بيقول لك استنى. فانت مفيش منك، يعني مش محتاج منك اي مجهود غير انك بتتبع التعليمات. العلامات بتاعه البيع بتبقى مثلا اول حاجة بيطلع لك السهم ده والعلامة الحمراء دي. بستنى ابص تحت، اول ما الخط ده يحمر كده ويكسر الخط الابيض هتلاقيه كاتب لك هنا سيل. يعني هو دلوقتي كاتب لي سيل. انا هدخل اعمل دلوقتي معاكم صفقة على اللايف كده، ونجرب المؤشر او الاستراتيجية دي صادقة ولا لا. هنا مع ان في شمعة صاعدة، ولكن هو بيقول لك سل لان هو الاتجاه العام نازل. وعندي ابص قبل ما بقرا سل هنا بشوف هنا العلامة دي حمراء، السهم لتحت هنا، الجزء الاحمر ده الخط الاحمر ده فيه وكسر الخط الابيض. بدخل بقول بسم الله الرحمن الرحيم وبعمل سل. فتح معايا هنا، ليه ما فتحش؟ سل. م- م- طبعا هو بدأ هنا ماينس 19، ممكن يبقى 20 و30 كمان، ولكن في النهاية هينزل ويعمل لي ربح. هنشوف مع بعض، هنسيب الصفقة شوية وهنطلع فاصل وارجع لك كمان شوية نشوف حصل ايه. شكرا. اهلا بكم مرة تانية. دلوقتي فات فترة، في شمعة ساعة عملت إعادة اختبار للمستوى هنا، وأنا كنت عارف إن هي هتعمل إعادة اختبار، ولكن لثقتي في الاستراتيجية داخل، لأن عشان عارف إنها نازلة تاني، ولثقتي القوية إنها هتنزل تاني هعمل صفقة بيع تانية أهو. هتبدأ، لأن أنا عارف إن هي بإذن الله هتنزل للمستوى ده تقريبا 1623 أو 22 كمان، ممكن تنزل 1920 1620. فلثقتي في الكلمة دي اللي هي سل، وفي الاستراتيجية عارف ان السعر هيرد، هو رجع كده اعادة اختبار. فانا هستفاد بالمسافة دي اللي هم شوف حوالي 300 دولار، هتنزل معايا تاني وهاخدهم تاني بالاضافة لمكسب الصفقة الاولى. يلا هنطلع برضو فاصل نشوف هيحصل ايه ونرجع مع بعض. اهلا بيكم مرة تانية. زي ما احنا شايفين كده انا بس بتابع معاكم الصفقة اول باول زي ما توقعنا او زي ما الاستراتيجية توقعت. بدأنا الاوردر التاني بدأ يعمل موجب 163 دولار، وهنا كان الماينس 300 بقى ناقص 116، وان شاء الله مع بعض هيكمل الماينس ده هيبقى موجب، وهنا هيعمل مبلغ كويس. برضو هسيبكم ونطلع فاصل علشان مطولش عليكم الوقت، ونرجع نشوف حصل ايه مع بعض. اهلا بيكم تاني. هندخل كده ونشوف ايه اللي حصل.
على فكرة ده فريم الساعة. كان هنا من شوية كلمة سيل دي كانت ويت، لانه كان بدأ يطلع. في الحالة دي بروح على ال4 ساعات اشوفها لسه سيل ولا لأ. هنا لقيتها طبعا لسه سيل، ففضلت مستمر، لان دايما الفريم الاكبر بيبقى اصدق يعني. برضو لو بصيت على الديلي هلاقيه سيل كويس. يبقى ايه موضوع ان الساعة قالت لي ويت، ده موضوع مؤقت، لانه في الاخر لازم ينصاع الى الفريم الكبير. طيب نشوف حصل ايه لغاية دلوقتي. نبص كده على النتائج، احنا كنا ماينس 300 تقريبا، هنلاقي هنا الماينس بقى 56 ولسه هتزيد. ولقينا الاوردر التاني بقى 337 دولار اهوت، ولسه برضه احنا مستنيين الهدف. ليه مستنيين؟ لان هنا كاتب لي سيل. الاستراتيجية دي يا جماعة قوية جدا، انا دايما بستعملها وبثق فيها، لان كل خط من الخطوط اللي على الشاشة دي له معنى. وطبعا خدت مجهود كبير جدا عشان تطلع بالصورة دي. وزي ما احنا شايفين اهو الربح بيزيد بقى 75، بقى ده 355 او 360 يعني. وانا بكلمك هو شغال. هنطلع برضو فاصل ونرجع نشوف نهاية الاوردر ده ايه. طول ما انا دي مكتوبة سيل كده، معنى كده ان كل المؤشرات دي بتقول سيل. نعدهم تاني مع بعض. عندك اول حاجة السهم، تاني حاجة الخط الاحمر، تالت حاجة بتيجي هنا تلاقي مع الخط الاحمر، الخط الاحمر ده ظهر ونزل كسر الخط الابيض. في حاجة برضه انا ما قلتهاش، المؤشر ده خطير جدا، اللي هو الخط الاخضر ده. الخط الاخضر ده طول ما السعر تحته انا بيع. اول ما يكسره، لو بصينا ورا كده، اول ما يكسروا لفوق او الخط اهو، اول ما يكسروا لفوق مع علامات الشراء طبعا، اللي هي الخط الازرق، السهم الازرق، الخط الازرق هنا يكون فوق الخط الابيض، بدخل شراء. ساعتها هنا بيكتب لي باي. في مفاجأة في اخر الفيديو ان شاء الله، استنونا، هرجع لكم لما الاوردرات بتاعتنا تقفل. على فكرة انا ممكن ادخل تاني، بس انا علشان ما لخبطكش كفاية النهاردة كده لغاية ما نشوف مع بعض هيحصل ايه. انا بكلمك والربح بيزيد، ده بقى 84، ده 364، التوتال 448، ولسه شغالين مع بعض. بيزيد 93 وهكذا، وهيزيد لسه على فكرة. طالما دي مكتوبة سيل اذا انت ماشي صح. ان شاء الله فاصل ونرجع نشوف حصل ايه مع بعض. اهلا بيكم. معلش انا مش عايز ازعجك كتير، ولكن دايما بحب اشيك على الصفقة، فنشوف مع بعض حصل ايه. هنلاقي ان احنا ماشيين في طريقنا كويس قوي. التوتال بقى 700 وشوية. خلي بالك ده كان ماينس، ولكن لان هنا علامة الاستراتيجية بتقول لي سيل، فانا كنت مطمن وما قلقتش. برضو هنا المفروض انا لو مش شغال على الاستراتيجية دي، المفروض ما كنتش هدخل بيع الا بعد ما يكسر لي القاعدة. لازم السعر يكسر القاعدة، ولكن الاستراتيجية قايله لي ادخل من هنا وكاتبالي سيل. والكلام ده مش مكتوب كده هباء يعني. ده طبعا الكلمة دي عشان بتطلع سيل دي بتبقى نتيجة مؤشرات ومعادلات معمولة بدقة جدا، ومتعوب فيها جدا. لذلك ببقى مطمن ان هو كلمة سيل دي على حق. خلي بالك بعد ما يكسر القاعدة هتلاقينا رايحين على الهدف بسهولة جدا ان شاء الله. هو يمكن اللي تعب هنا شوية او اللي معطلنا شوية ال ال القاعدة. اول ما يتكسر هتلاقيه دخل على الهدف دايركت. فاصل وهنطلع تاني ان شاء الله، وهنرجع تاني مع بعض ان شاء الله. اهلا بيكم يا جماعة.
آه، دلوقتي زي ما احنا شايفين كده التوتال، انا كنت فتحت تاني 2 بوزيشن، بس دلوقتي خلاص انا عاوز انام وكفاية 1000، هيعمل 1014 دولار. فانا هطلع بالمكسب ده كويس قوي. انا لو سنيت شوية على فكرة وهيوصل برضه، ولكن انا هطلع كفاية 1000 كويس قوي. عملنا 1061 دولار زي ما احنا شايفين كده. سوري، انا دي صفحة الاستراتيجية. الدنيا بالليل بقى وانا هنام. عموما انا دخلت من هنا على كلمة سيل دي، وطالما هي لسه مكتوبة في الاستراتيجية اذا البيع شغال وماشي، بس انا عايز انام وبكرة ان شاء الله ادخل صفقات تانية. كنت قلت لكم في مفاجأة اخر الحلقة. الحمد لله ان شاء الله باذن الله الاستراتيجية دي يا جماعة متعوب فيها جدا، واستراتيجية قوية جدا، معمولة بمعادلات وحسابات دقيقة للغاية. دي هتبقى كادو او هدية لأي واحد يفتح حساب تحت وكالتنا في الاي سي ام من الرابط اللي هيكون موجود في الوصف. فأي حد هيفتح حساب في اي سي ام تحت وكالتي من الرابط اللي موجود هيبعت لي، وهبعت له الاستراتيجية دي اهداء. صدقني هيشتغل بيها، مش يعني هيعتمد عليها بعد ربنا يعني. كمان على فكرة انا عامل لك هنا الاتجاهات، يعني هنا بيدي لك اتجاه اليومي بدأ يبقى صاعد اهوت، والويكلي لسه نازل بنسبة 11%. اول ما المؤشرات اللي احنا حاطينها والحسابات اللي احنا عاملينها هتحس ان الاتجاه هيغير اتجاهه، هيقول لك هنا ويت، وبعد ما يتخذ اتجاه الصعود هيقول لك باي. بكده حلقتنا خلصت. استراتيجية قوية جدا ان شاء الله. اللي هيفتح حساب هبعتها له فور فري، وبرضو اذا حد احتاجها من اخواننا غير المشتركين يراسلني على الخاص. ربنا يسهل ان شاء الله. شكرا وبالتوفيق للجميع. في ملحوظة أخيرة أو نصيحة من أخ يعني. طبعا تجارة الفوركس تجارة ضخمة، فأنت عشان تفتح حساب، في ناس للأسف بتفتح حساب ب 200 دولار و 300 دولار و 500 دولار. الكلام ده يا جماعة ما ينفعش على فكرة، لأن أنت داخل على تجارة ضخمة. فيعني أقل حاجة لما تيجي تفتح حساب على الأقل مثلا يبقى 1000 دولار، بحيث يبقى معقول يتحمل مثلا ستوب لوز مناسب شوية أو حاجة. هو برضو شوية ولكن معقول، يعني ممكن تكسب بيه، ممكن تضاعفه بكل حاجة. وطبعا زي اي تجارة، كل ما بتزود رأس المال اللي هتستثمر بيه كل ما تجارتك بتكسب اكتر. في ملحوظة قبل ما نقفل، قبل ما نخلص الفيديو. هنا لو تلاحظ كتب لي ويت. ويت ليه؟ لانه حس ان الاتجاه بدأ يطلع لفوق. خلي بالك، انا طبعا عامل لك هنا كمان مؤشر. لو تلاحظ العلامة الخضراء دي مش شمعة، دي مؤشر للصعود، وفي حالة الهبوط بتبقى حمراء. انا علشان اقف ولا لا بروح على فريم ال4 ساعات اشوفه، اذا كان هو كمان ويت، لا هو لسه سل، فاذا ممكن يطلع شوية ويرجع تاني. الديلي اهوت لسه سل، فاذا موضوع الساعة زي ما قلنا بينبهك ان في اتجاه طالع. يعني انت لو بصيت مثلا هنا على ال4 ساعات هتلاقي على فكرة ده فين مؤشر بادئ يبقى اخضر اهو. اذا اكد الصعود هيكتب لك هنا، اذا حاول يغير الاتجاه هيكتب لك هنا ويت. اذا تأكد الصعود ببرايس اكشن او ب هارمونيك او بدبل بوتوم، اي نموذج او برايز اكشن هيقول لك هنا باي. يعني مش هيقول لك باي الا لما ياكد الصعود. متشكر جدا، وان شاء الله اللي هياخد الاستراتيجيه، لو حد خد الاستراتيجيه هشرحها له بالظبط، لان هي فيها حاجات كتير احنا ما قلناهاش. كل خط من دول وكل لون من دول له دلاله.
دي مش شمعة، ده مؤشر لوحده. فكل خط من دول ليه معنى. فبإذن الله بالتوفيق، وهنعمل بإذن الله حلقة باستفاضة عن الاستراتيجية في حالة إذا حد احتاجها إن شاء الله. شكرا وبالتوفيق بإذن الله.